شو مسوين؟ شو مسوين؟ فطنا على الهضم والعوز والحسرات، وفقهنا على البش وعدم فتحنا العين. شو مسوين؟ انتبهنا على الكنى والسوق والتجنيد، وعلى الآلي ومشاته ونقل والتمويل. شو مسوين؟ لقينا من جريح ويصمت ملح العوز، شف بيه مستحى وشف لي دورة حي. لقينا من جرح ويصمت ملح العوز، شف بيه مستحى وشف لي دورة حي. لقينا من غموس بسفرة اللوعات، ومثل عرش المطر ويلوج بيها البيت. حسن بحوح أمنا والضماير موت، وين القفو خيته وين راح الزين؟ وين الزين؟ ما مش زين. وين الزين؟ وين اللي يدق صدره ويوفى عنا الدين؟ وين الزين؟ لقينا حرملة والسمر والحجاج ودورنا كثر بس ما لقينا حسين. لقينا صار وحشي وغدر ابو سفيان، ولا صادفنا حمزه لي قصعه بالبيت. لقينا العمري يتجعبن على القوم، لقينا العمري يتهنقم على القوم، يجون على الربع وندنج الصوبين، ونعرفه بس عن اللي فقس عين الليل. تعبنا من الدوار وواكب الحسني. شو نسوي؟ شو نسوي؟ لقيناها الشظايا ويانا بالكاروك، ولقيناه التلول تمرعدة سكسين، وشبسنا من القصف والشعوط البارود. ازدنينا ويا الوقت وياه مطلوبين، نميتنا نمية مصيبة، والحليب هموم، وخرخاشتنا حسرة وحيرة متيهين. شو مسوي؟ شو مسوي؟ اسلاك الشائكة دقاها حبل هموم، مشر عليها عمر ما بيها حلوة سنين. شو مسوين؟ شو مسوين؟ ما فطمونا هن كذا بهذا القال، من الله خلقنا واحنا مفطومين. شو مسوين؟ حدايقنا مواضع شنها ساحة موت، حدايقنا مواضع شنها ساحة موت، ملقية منايا ودمع مظلومين، ورا كل جذع خاوي لبد شبح الموت، وشواديري تدلن فوق غصن التين، شواديري تدلن فوق جذع التين، رمان اشتفر تار السلي للقاع، دفاع لو هجوم شرب على السكين. رمان اشتفر تار السلي للقاع، دفاعي لو هجوم الشرط على السكين. وقناعات احنا عندنا مو قناعة روح، قناعات الوقاية ترسل الصوبة. كم جدول عذوبة يفيض عند الناس، كم جدول عذوبة.